مرحبا بكم في قناة الهندسة المدنية في الجزائر. إذا كنت مهتم بمجال الهندسة المدنية وكانت هذه المرة الأولى التي تشاهد فيها فيديوهات قناتنا، فأدعوك للاشتراك معنا. كما لا تنسى أن تلقي نظرة على الفيديوهات السابقة لأنني متأكد أنها ستعجبك، وتجد أيضا فيديوهات تفيدك. في الحلقة هذه إن شاء الله نتعلمو لا ريبارتيسيون تاع لي شارج في لي بوتر. واش معناتها نشوفو لي بوتر تاوعنا، البوتر هادي وهادي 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 واش من لي شارج يرفدو، باسكو كاين بزاف لي كي يدير لا ديسونس دي شارج يلحق لي دار ولا لي بلونشي يحصل اسما ما يعرفش لا بوتر هادي شحال ترفد من لا شارج تاع لا بلونشي تاعنا. ان شاء الله اليوم نتعلمو كيفاش نديرو نريبارتيو لا شارج تاعنا على لي بوتر. قبل ما نبداو لازم نعرفو بلي كاين لي شارج تاع لي بلونشي لي تريبارتيو في دو سونس، وكاين لي شارج لي تريبارتيو في سونس واحد. دوكا نبداو. عندنا برومي كا، عندنا لا لونغور تاعنا سي 5 وعندنا لا لارجور سي 2. هذا اكزومبل، جوست ان اكزومبل. ولاكس اكس تاعنا هاوليك ولاكس ايكغيك هاوليك. عندنا لا لوا هادي تقول سي ال، سي لا لونغور سور لا لارجور يكونوا سوبيريور ا 2. واش معناتها؟ تسمى هنا عندنا 5 sur 2 égale à 2,5 متر. واش معناتها؟ معناتها هنايا لا شارج تاعنا راح تريبارتها في سونس واحد واللي هو سونس اكس. هذا هو. واش معناتها؟ معناتها لا بوتر هادي راح ترفد لا شارج هادي لا شارج، ولا بوتر 2 راح ترفد لنا لا شارج هادي، ولا بوتر 3 و 4 ما يرفدو حتى شارج في الكا هذا. فهمتوا؟ ابري نروحو لكا دوزيام. الكا دوزيام واش فيه؟ واش عندنا سي الميم ديسان. عندنا برك لا لونغور 3 متر الى لارجور 5 متر. واش معناتها؟ سي ال سور ال لازم تكون انفيريور ا 2، يسمى 3 سور 5 ايكال 3 سور 5 ايكال 0,6 انفيريور ا 2. واش عندنا؟ لا شارج تاعنا تريبارتا في دو سونس، سونس اكس و سونس ايكغيك. وكيفاش تريبارتا لا شارج تاعنا؟ ما تريبارتاش كيما هنايا اون دو. واش عندنا لا ديستونس الكبيرة هي اللي ترفد بزاف لا شارج، يسمى يعطينا هذا الديسان هكذا. يسمى لا بوتر 1 et 2 يرفدو لا شارج هادي، لا شارج تريونغولار هادي. و لا شارج و لا بوتر 4 و 3 يرفدو لنا لا شارج هادي اللي جاية على شكل ترابيز ولا شبه منحرف. و لو كا تروازيام. دوكا نروحو كا تروازيام. كا تروازيام واش عندنا كي يكونو ال ولا لونغور ولا لارجور متساويين، سي ال ايكال 3 و ال ايكال 3 تعطينا 3 سور 3 ايكال 1. هنا واش عندنا سي المام ريبارتيسيون، يسمى لا شارج تاعنا تروح دو ديريكسيون اكس و ايكغيك و تتريبارتا على الشكل هذا، تروح هكذا. سي دي تريونغل، يسمى لي بوتر كامل يرفدو سي ريبارتيسيون تريونغل. يسمى لا بوتر ترفد تريونغل هذا، لا بوتر 2 ترفد كيف تريونغل هذا، لا بوتر 3 و 4 يرفدو كيف. هادي شاك بوتر ترفد ان تريونغل. دوكا نروحو لوكا الكاتريام. هنا واش عندنا بوتر 1 هادي و لي بوتر 2.
هنايا سي لا مام باز، يسمى عندنا لاكس تاعنا اكس ايكغيك اكس. هنا لاشارج تقسم اون دو، لا ريبارتيسيون تاعنا تكون اون ان ديريكسيون، يسمى في الايكغيك. يسمى هاد لابوتا ترفد لاشارج هادي، وهاد لابوتا ترفد لاشارج هادي. مي عندنا زيادة سي البالكون. البالكون كيفاش تريبارطا لاشارج تاعو، تريبارطا هكذا على لابوتر هادي. يسمى لابوتر ان عندها لاشارج تاع النص تاع البلونجي هذا، اون بلوس عندها لاشارج تاع البالكون. إلى هنا نكون قد وصلنا لنهاية حلقة اليوم. إذا أعجبك الفيديو لا تنسى دعمنا بلايك والاشتراك معنا ليصلك كل جديد. انتظرونا في الحلقات القادمة، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.